السلام خوتي، ابراهيم باسمي من مونتريال comme d'habitude. خوتي، اليوم هذا ال message حبيت نبعثه لعلي بن شيخ، خويا علي بن شيخ، علي بن شيخ ورضوان بوحنيكه تاع l'émission تاع الهداف. Donc خويا علي، ça fait longtemps، شحال من مرة وانا نبعث لك les messages باش تجاوبني وما جاوبتنيش، ما نعرفش علاش. Même aussi رضوان بوحنيكه، ولد بلادكم من كندا، ينادي لكم يقول لكم جاوبوني.